يا ويلك مني يا ابو دراع اذا حابب تلعب معي وما تعطيني المصاري. لك ايه والله والله لعدمك عافيتك وفرجيك مين هو النمس. اخي الارض هون مو عاجبتني بنو. لسه بيروح وبيجي وبيرجع لي على الارض اللي هون. شوف انا ابو زعطور ما حكيت لك حكايتها، الشجرة الكبيرة واهل ابو دراع اللي قطعوها شوف انا. هلا اخي شو بدك نعمل؟ شو رايك ننزل على السوق نشتري لنا فرشه والحاف وكام طراحه وكام مخده وشوية كراسي؟ شو علي؟ اسم انه لازمك كمان اغراض مطبخ، ها؟ كم بريق وكم طنجره وبابور والذي منه. ايه ايه بنشتريهم كلهم. شو ابو زعطور؟ شايفك جاي من بيروت تلان من هلا. الله يجيرني من عيونك، العمى شو واطي، لك حاسدني على القرشين اللي طلعت فيهم اخر عمري؟ لا اخي لاني حاسدك ولا شيء، الله يرزقك، بس عم اقول لحالي ايش كانه في بيروت قرشين نضاف يا ولد، رح شيل حالي لهونيك وبخ بق وناموس، حاج بخ بهالبلا. ومين قال لك اني كنت عم بخ بق وناموس هنيك؟ لك كنت خواجه العتاله كلهم. لك شو جابك من هنيك يا خواجه العتاله كلهم؟ حيواني مشان شوف خلقتك، لا عم شوف تلعي، الحقني ولا.